هو ليه لما الست تطلب ان تفاصيل بيتها تفضل بينها وبين جوزها ومحدش يتدخل، الراجل بيشوف ان الست دي انانيه وناسيه اصلها وبتقويه على اهلها، وهي تشوف ان الراجل اللي ملوش كلمه وكتالوج بيته كله بره هو راجل امعه ومش قد مسؤوليه البيت. تعالوا نشوف القصه ايه. ساره وطارق متجوزين من 2 سنين وعايشين في بيت عيله. ساره اكتشفت بالصدفه ان اخت طارق وطنط عارفين كل تفاصيل حياتهم، مصاريفهم، خناقاتهم، حتى خطط سفرهم قبل ما هي تطلبها. ساره قفلت باب الشقه وقعدت قصاد طارق وقالت له بالراحه: طارق، انا تعبت، مفتاح شقتنا لازم يفضل معانا بس، واسرار بيتنا مش لازم تبقى مشاع للبيت كله. انا عايزه خصوصيه وكرامه في بيتي. طارق قام اتنفض، ما عجبوش كلامها وقال لها: انت اتجننتي؟ انت عايزاني اعمل حدود لامي واختي؟ اغير قوانين البيت عشان سيادتك ترتاحي؟ دول اهلي اللي ربوني، واي راجل بيعمل حدود لامه عشان مراته يبقى مش راجل ومفهوش خير لاهله. ساره ما عجبهاش الكلام وقالت له: على فكره، في فرق كبير بين البر بالوالدين وبين ان بيتنا يبقى مالوش حرمه. امك على راسي واخدمها بعيني، لكن تدخلها في قرارنا وشغلنا ولبسنا وبيتنا وحياتنا ده مش بر، ده تلغيم لبيتنا وخراب لبيتنا. الراجل الحقيقي بيعرف يحترم اهله ويصون كرامه مراته من غير ما يجي على بيته. طارق رد عليها بقسوه وقال لها: اللي ملوش خير في اهله ملوش خير في مراته. انا اهلي سند ليا، والست اللي تتدخل بين الراجل واهله تحت مسمى الخصوصيه تبقى ست قاسيه وعايزه تعزله عن اهله وتسوقه. بيتي مفتوح لامي واهلي، واللي مش عاجبه الباب يفوت جمل. الموضوع كده اتعقد وعايز تدخل مباشر منكم انتم. السؤال: هل الست اللي بتطلب حدود وستار عشان تفاصيل بيتها ست أنانية وقاسية وبتقوي الراجل على أهله، ولا الراجل اللي بيخلي أهله يتدخلوا في كل صغيرة وكبيرة هو راجل ضعيف الشخصية وبيخرب على بيته بإيده؟ عاوز أسمع رأيكم بصراحة، بس قبل ما تجاوبوا افتكروا دايما إن البر بالأهل فرض وواجب، بس احترام خصوصية بيتك وحرمة مراتك أصل ومسؤولية. الراجل الذكي مش اللي بيختار بين أمه ومراته، الراجل الذكي هو اللي بيعمل سياج حماية لبيته يخلي أهله في مقام تاج الراس ومراته في مقام السكن والستر.